Alors, disclaimer, attention, tout à l'heure غادي ندير le lavage du nez العازل. كنستعمل فيه هاد لو سيروم فيزيولوجيك غير باش الا ما كيعجبكمش ça vous dégoûte, passez votre chemin, passez quelques minutes ديال لا فيديو. مي سينون جوست غادي نصور باش نوريكم انا الطريقه اللي تبات اللي كنغسل ليه بها النيفو. اللي شفت واحد البيزاتر كيديرها، نديرو هاد السيروم هذا بالبيبات، كنبركو عليها بجاز من واحد الناغين باش تخرج لينا من الجهه الاخرى، وهكا غادي نديرو ان لافاج دو ني. هذا هو لو برينسيپ. صافي بلوس اون سيمين هو يا مروح، غادر دابا 2 سيمين. دايوغ الا غاتي جوج ديال السيمانات ما دارش الفاكسان اكوز ديال لو روم. دونك تيقول لك لي زانفون الا كانوا مرضين احسن ما ديروش ليهم لي فاكسان. علاش؟ سامبلومون لان لو سيستيم ايمونيتير كيكون مشغول، جالس تيحارب وتيليميني داك ديجا داك لو روم. دونك ما نزيدوش حاجه اخرى، ميم سي هاد الفاكسان هذا اللي غيدير هو غير ان غابيل، ولكن واخا هكاك دونك طوميو نتسناو حتى وليداتنا ما يكونوش مرضين عاد نديرو لهم فاكسان. هذه كانت غير اوتر بارونتيز، لافورماسيون اللي تقالت ليا راني كنوصلها لكم. مي سينون دابا اوني افون صراحه ما كنعطيهش لا انتيبيوتيك حتى شي حاجه. جو ريفوزي انني نعطيه دي زونتيبيوتيك تو سامبلومون باش لو كور ديالو يتعود انه يطاكي على راسو، الراسو سوا ديزون. ميم سي كنعطي غير واحد السيرو باش بور ديغاجي لي فوا ريسبيراتوار ديالو، سي ا باز دو بلانت ماشي انتيبيوتيك. هذا هو اهم حاجه. دونك اون باراليل كنغسل النيف. هذا الغسيل ديال النيف ولا لافاج دو ني ضروري، ولا لو موشاج كيف ما تبغوا تسميوه ضروري، باش هو اللي كيعاون يديغاجي لا فوا ريسبيراتوار. اون بلوس من انه تيديغاجي لا فوا ريسبيراتوار كيخلي لو روم هذاك لو ديبيو دو روم ما يتحولش للبرونشيت. دونك ما يتحولش لدي بروبليم كبار، يعني كتولي ديك الكحبه كيولي الصدر عامر وهذا، لان جوستومون داكشي ما تخواش. دونك لو لافاج ديال الني كيعاون انه ما يطورش لو روم العادي لحوايج اخرين بلو غراف. كل ما تغسل النيف الدري ما كيبقاش يكحب، يعني ما كيكونش مخنوق. ما كنهضرش على ديك الكحبه اللي ناشفه، كنهضر على الكحبه اللي كتكون عامره، اللي كيكون كتحسوا بلي فوا ريسبيراتوار ديالهم مخنوقين. هذيك عندها علاقه بالرواح. دونك كل ما تخوى النيف، كل ما ديغاجاو لي فوا ريسبيراتوار ما يبقاش الوليدات كيكحبوا. وحتى حاجه اللي مهمه واللي قالها ليا انا الميدسان، في هاد لا بيريود ديال ليفير من الاحسن هاد لو لافاج دو ني يكون سوفون، يكون بلوزيور فوا بار سيمين. الا قديتو اون فوا بار جور، دو فوا بار جور. علاش؟ لان كيخلي كيحمي الوليدات من الرواح جوستومون، لان في ليفير كيكثروا لي ميكروب وكيتجمعوا جوستومون في هاد لا بارتي ديال لا بارتي نازال لي فوا ريسبيراتوار. الوغ الا درنا ان لافاج صرا كنحيدوهم، كناليمينيوهم، ما كيدخلوش ويوليو يديروا لنا الرواح، يديروا لنا دي بروبليم دو سونتي. بيان سور اسرجي بيان الماين هنا. دونك من الاحسن في ليفير نديرو هكا ديال لافاج، واخا ما يكونوش الوليدات الصغار مرادين، واخا ما يكونوش وليداتنا مرادين، نديرو هاد لافاج في ليفير. انا شاريه ان غرون باكي من هاد سيروم فيزيولوجيك، شاريه هاد الفورمه هادي باردون parce que en forme de pipette c'est beaucoup plus facile à utiliser. كاين اللي كيشري داك القرعه الكبيره ça revient moins cher من لا فارماسي، وكيشري سورانغ ولا شي حاجه. انا السورانغ ما كنتحكمش فيها مزيان كيما كنتحكم بالبيبات. ابري الا عندكم شي بيبات هكا اون سيليكون وهذا، اولا مزيانه لانها هذه كوميم الا تحرك لونفون راس ديالو ولا شي حاجه كتقدر تجرحو من الداخل. في النيف انا طرات ليا شي دو فوا مع ازار، خصو فريمون يكون محكوم الراس ديالو باش ما يتحركش، لان هذه كتقدر تجرح. مي سينو بيبيت دون سيليكون سي بوكو بلو سيف. انا ما عنديش، مي غادي نشريها ولا شريتها منين تكون عندي ديك الساعه نبقى نشري داك السيروم اللي كاين في القرعه، اللي كيتباع في القرعه. اولا سا غوفيان كي قلت لكم مون شير،
et c'est comme ça avec la pipette en silicone c'est plus pratique ماشي بسرنج انا بعداك ما كنقدرش نتحكم فيها مزيان باش ندير بها هاد العمليه هاد البيتيتر انايا دوزت لكم مي سينو دابا غادي ندوزو لا براتيك. انا عاود نقولها الا كتعيفوا دوزو هاد لابارتي هادي سي جوست كو باش نوريكم انا الطريقه لانني حتى انايا جيتي با بروفيسيونيل في هادشي et c'est juste une petite expérience مع اثر باش تعلمت هاد شويه هاد لافاج ديالي ميم سي جو لو ميتريز با زعما à 100% surtout la dernière partie اللي هي منين كنرشو هاد السيرو فيزيولوجيك كندخلو في هاد النارين هادي كنعفتو الماكسيموم كنبركو عليه الماكسيموم باش كيدوز داك الجيت ديال هاد السيروم هذا وكيخرج لينا كيدفع لينا داكشي وكيخرجو من النارين الاخرى وكنبقاو في نفس الجهه ماشي ديك الساعه كنقلبو حتى كنشوفو داكشي خوا نعاودو حتى كنشوفو داكشي ما بقاش كيولي غير السيروم هو اللي كيخرج لينا. ديك الساعه تنديرو العمليه الاخرى الوغ اون فوا تنديرو جات كيخرج لينا داكشي كنتسناو الوليد كيدير اتو شيري كنتسناو البيبي كيدير ديك لانسبيراسيون سيتير وكنعفتو له هنا كنسدو له هاد لابارتي هادي ما يغيسبيريش من فمو وكيضطر انه اكسبيري من نيفو تيدير ديك سورت دو موشاج من يعني كده ما عرفتش نديرها دابا مي هاد لابارتي هادي الا ما عرفتوش ديروها ولا ما عرفوش وليداتكم يديروها حيت انا سا مارش كيلكو فوا اي سا مارش با بلوزيور فوا دوكو ماشي مشكل. اهم حاجه هو بعدا كنغسلو ليه لوني وابري كنبداو غير نمسحو له بالمشوار او اي اون ريبيت هاد العمليه هادي بلوزيور فوا باغ جور. عطيني هادي on répète هاد العمليه دي plusieurs fois par jour حتى كيمشي الرواح من الوليدات et ça c'est pas ça peut prendre du temps parce que finalement c'est pas un médicament ولا شي antibiotique ولا شي حاجه سي جوست ان لافاج. كل ما دار بكري كل ما احسن صراحه. انا ما في الاول ما بديت ماشي غير بان فيه الرواح نط كندير ليه لافاج تعطلت شويه حتى 3 جور ولا هذا عاد بديت كنديرو دوك هو من الاحسن ديروه ليه قبل باش تعتقوا. كل ما درتوه قبل كل ما يطولش الرواح. كي قلت لكم كل ما درناه اون بريفونسيون ما كاينش كاع رواح كل ما غادي نحميو وليدات ديالنا من انهم يمرضوا. فوالا اون باس على براتيك. ودابا عارف راسو شنو غادي يدير ما كيعجبوش الحال وغادي يبدا يبكي. وي ما سي غابي ça fait pas mal غير ça dérange. alors اهم حاجه هو راسو يكون ضعيف كنخبى راسو مزيان كيما قلت لكم باش ما نجرحوش لو ني من بعض. صافي وصافي كندخلوه مزيان وكنعفطو بالجد encore et encore. برافو تيجي في نفس الجهه. برافو حبيبي صافي برافو حبيبي. شاي صافي تعطيني بيسو تعطيني بيسو تعطيني بيسو تعطيني بيسو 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 هذا هو السر اللي كنعطيه. عافاكم حتى تستشروا مع الطبيب ديالكم عاد عطيو وليداتكم ميم سي هذا كي قلت لكم ماشي انتيبيوتيك شوف كيدير عليه كيبغيه اوغوزمون. دونك المعلقه الصغيره كنقسمها على جوج كنعطيه نص وعطيني نص من موراها باش ما كيفرطاش حيت ما كيحلش فمو. شفتي واش كيدير حل encore توام. برافو هذا بعدا ما عنديش مشكل معاه نعطيه ليه. نو هذه اون فالي سوي اتون نو توش با نو توش با نو توش با. واش انا كنهضر بشلها اما الطابله بلا ما نهضروا عليها
يلا جي كمل الفطور ديالك. لا بارك علينا. الفطير درت له هاد لي توست هادو دايره فيهم فرماج وواحد دبس ديال التمر. ما عرفتش كتعرفوا ولا لا، انا نوري لكم دابا. فريمون كناخذو با دو تو شير، زعما كان بون رابور كاليتي بري. اتون نو سي بون صافي سخف. سي تو سكو جو في. بالنسبه للروم ديالو ما ريان دو بلوس. كي قلت لكم جو ريفوز نعطيه على لو روم والكحبه ان انتيبيوتيك باسكو كنت فيها الميدسان كيعطيك اي حاجه اللي غادي داوي ليه داكشي. مي انا ما بغيتش نعطيه انتيبيوتيك. فريمون انتيبيوتيك نخليو الحاجات اللي فريمون كتكون غراف وما يمكنش، ما عندناش اوتر سوليوشن الا لونتيبيوتيك. وهو راكم عارفين داكشي يدوز رشبه انتيبيوتيك في السبيطار وداكشي. دونك كنحاول انني ما نبقاش نعطيه غران ماكس، زعما كنيفيتي غران ماكسيموم لي زانتيبيوتيك. الا كاينه شي طريقه اخرى باش تعالج. سي فري كو هاد الطريقه هذه ça prend un petit peu du temps parce que ça reste ماشي un médicament راكم عارفين. سي un lavage et un truc pour soulager les voies respiratoires, c'est tout. ما غاديش يخدم بحال ان انتيبيوتيك، ولكن حسن بزاف من انتيبيوتيك. لان لو كور ديال البيبي ولا ديال الوليدات الصغار ملي كيولف لي زانتيبيوتيك كل مره ما كيبقاش عارف يطاكي هو على راسو بوحدو. ديكو ما كيبقاش عارف يخدم بلا دوك لي زانتيبيوتيك. حسن نيفيتيو لي زانتيبيوتيك ان غون ماكس. هذه غير داكشي اللي انا كنعتقد واللي انا كندير شي رساله ليكم اللي كنقول لكم شنو ديروا هذاك. ديروا داكشي اللي نتوما كتختاروا. واخا ما بغيتش نقول لكم ديروا داكشي كيقول لكم الطبيب، لان الطبيب هو كيعطيكم، هو اللي كيعطيكم لي زانتيبيوتيك كيعطيهم، لان بالنسبه ليه سي اون سوليوشن ميديكال لهذاك لو بروبليم. دونك اون اي دي بارون اون ا لو دروا دو فير لو شوا. الا كنشوفوا بان كاينه اون اوتر سوليوشن من غير لي ميديكامون هكا بحال لي زانتيبيوتيك، علاش لا. دونك فوالا. هذا هو لو سيروم اللي كنت كندير دابا العزاء. سميتو في بيبي سيروم فيزيولوجيك. دايرين فيه انه هو على باز فيه 40 ودايرين هنا 5 غراتويت زعما راه فيه من عندهم. الوغ لو توتال ديال 45 بيبيت. كل وحده فيها 5 ام ال كيف قلت لكم. وها هو لو بري باش كناخذو من عند المغازان اللي كناخذو دابا. الوغ سي 65 درهم 65 درهم. وها هو لو بري اللي كيتباع به في لابارا فارماسي. الحليب ديال الصباح كيف ما وليت كنديه كيف ما كنرجعو، ما بقاش كيبغي يشرب الحليب. جو سي با بور فو وليداتكم، كاينين شي وليدات ما بقاوش كيبغيو الحليب. انايا اللي كنعرف هو ان الوليدات كيعجبهم الحليب، ما كيبقاش كيشربوا فريمون. الا شربوا كيشرب شي جريمات غابيدمون في الاول و ابري صافي كيخلي ليا بحال هكا. هذه دابا واحد 250 ام ال سوفون كتمشي غير ضايعه. ديكو ما غنبقاش ندير ليه الحليب في الصباح تو سامبلومون. غادي نشوف نعطيه لي فيجيتال نشوفو ميم سي هاد الحليب هذا راه خصو ياخدو. صراحه الا عندكم دي سوليوشن جربتو مع وليداتكم كان عندكم هكا ما كيبغوش الحليب، شنو درتيو باش بداو كيشربوا الحليب؟ لان باقي خصو الحليب فو كو داكشي اللي دايرين فيه. ميم سي واحد لو كوتي كنتفق مع الناس اللي كون با بوزون فريمون داك الحليب بزاف وداكشي، مي بون بغيت كمان نبقى نعطيه واخا غير بيتيت كونتيتي هكا في الصباح احسن من والو كاع. دونك الا عندكم دي زاستوس كيفاش كيشربوا الوليدات ديالكم الحليب قولوها ليا. على هاد الصباح بغيت نسايب بانانا كيك باسكو عندي بانان اللي طاب بزاف وما بقاش صالح الا للعصير ولا لهاد بانانا كيك. دونك غادي ناخذ واحد 3 ديال البيضات، ندير في البانان اللي عندي. من الاحسن يكونوا هكا 3 مويان. نزيد معاهم شويه ديال الزيت، واحد 8 ديال نص كاس صغيور. اذا كان عندكم زيت ديال الكوكو من الاحسن. غادي نزيد واحد 2 المعالق من هاد املو ديال الدار. هنا غادي نحاول نزيد 2 ديال المعالق بس كيتقيل كيتقبل المعلقه.
غادي نزيد خماره، وغادي نزيد واحد شويه د الخل، غير واحد المعلقه صغيره، لان كيخلي الخل الحاجه تخمر احسن. غادي نزيد 2 معالق كبار ديال البودره ديال اللوز، وهذا هو داك السيرو ديال التمر اللي وريتكم توتالا، قلت لكم راني درتو في الخبيز ديال ازار. هو هذا كنلقاه في بيم، وهاد المره كان غير بروموسيون. هو دابيتود تيدير شي 17 18 درهم، هاد المره خديته غير ب 12 درهم، باسكو سيتي زعما سوبر بور 400 غرام. الي توب. واللي زوين فيه هو انه دايرين هنايا بان فيه غير التمر، زعما مزيدنش فيه سكر ولا شي حاجه في لي زانغريديون ديالو. راه غادي تشوفوا بان فيه غير التمر، وحتى لوغو ديالو زويون بزاف هكا في لي طارتين ديال الصباح، ولا بغيتو تزيدوا حلاوه في شي حاجه ما بغيتوش ديروا السكر. دونك انا في الخليط ديالي ميمسي البنان راه كيحلي، راه ممكن ما تزيدوا حتى شي سورس ديال الحلاوه، ولكن انا غادي نزيد غير شي شويه ديال هاد الدبس ديال التمر. صافي غادي نجيب هذاك الخليط ديالي وغادي نديرو هكا في ان غران سالادير باش نكمل لو ريست ديال الميلونج. باقي غادي نزيد انا غير الطحين ديال الخرطال، ممكن تزيدوا الطحين اللي بغيتيو. كيجيني الخرطال كيجي زوين في هاد البانانا بريد، دونك غادي نديرو في هاد لا كونتيتي اللي عطيتكم. غادي تكون واحد الكاسونس ديال العنبه. المهم على حسب الطحين ديالكم. انا انتوكا غادي نوريكم الخليط في الاخر كيفاش خصو يجي. كيجي هو شي شويه ثقيل على الخليط ديال الكيكه. بحال هكا شفتوا التقوليه. هاد المول ديال البورسلين انا ما كنحتاج ندير فيه لا زيت لا طحين حتى شي حاجه، دونك سا طوم بوكو ميو، لان ما كيلصقش. مي سينو الا كان هذاك المول العادي كيلصق لكم، ضروري ديروا فيه داك زويته وطحين بحال الشكل ديال الكيك تماما. وعاد ديك الساعه ديروا الخليط ديالكم. انا هنا ما غاديش ندير حتى شي حاجه. هو البنانا كيك كيفاش جا ديجا كلينا منه، جا فريمون زوين. قلت لكم الا دار في مول لي طويل غادي يجي حسن، مي حتى هكا جا فريمون زوين زوين زوين. وبالطحين ديال الخرطال كيجي هكا حرش. انا بعدا كيجيني حسن من الطحين زعما العادي داك الابيض. ان توكا هادي توب. هاد لا روسيت هادي خرجت زوينه. وهذا لو جو لو ريست ديال البنان اللي بقى درت جو فيه افوكا، لوز، شنو اخر، درت واحد الكومبوت ديال البرقوق والتفاح ما بغاش ازار. وصافي ودرت اللبن لان داك لو كوتي حامض كيعجبني هكا في العصير. فوالا بدلت عليا باسكو غادي ندير اون بيتيت سيانس دو سبور، وقلت جو في بروفيتي بور فيغ ان ماسك لشعري. وهاد المره غادي ندير ماسك صايب في الدار تو سامبلومون. درت هكا كيجي بحال الكريم، شفتيو كيجي بهاد لا تيكستور هادي. وغادي نديرو في الجلده ديال الشعر وفي لو ريست ديال لي شوفو ديالي. غادي نبداو بالجلده ديال راسي. خصكم تعرفوا انايا راه واحد المكازه كبيره على هادشي ديال على لي سوان اون جينيرال، سورتو لي سوان ديال لي شوفو، و سورتو في ليفير. ماك فريمون ما كنتش نهائيا كندير انايا هاد لي سوان لي بان دويل لي ماسك شعري في ليفير. كان في لادوش كندير كلشي في لادوش، كنغسل شعري وندير ليسي بوزي شي ماسك ولا شي حاجه اللي مشري، نقاد نخليه واحد 5 مينوت صافي وكنغسلو وكنخرج بحال هادي. فريمون تي تقولي لي ديري ماسك ولا حاجه نقول نو ميرسي. مي لا جو vu que وليت كنشوف فريمون دي ريزولطا زوينين من هاد لي سوان اللي وليت كندير من نهار. بصراحه بديتهم انا قبل ما نحسن شعري، ولكن سورتو من نهار حسن شعري من لي سوا من لي برودوي اللي وليت كنستعمل وداكشي. ايكوتي لا شوت ما بقاش شعري كيطيح.
تبع مساج مزيان. شو دابا شعري شحال طوال، شي كتبان هنايا لا لونغيغ، خصوصا ان هاد الفوق هذا ما عمرني ما عاودت قصتو، ما عمرني ما عاودت حسنتو. اي دو بريفيرونس نغطيو شعرنا سورتو اللي كان عندكم لو بوزيتيف حالي، نغطيو شعرنا باش ديك السخونيه اللي كتخرج من الجلده ديال الشعر تعاون ان تخلي هذاك الشعر ابسوربي مزيان هاد لي بيانفي ديال هاد الماسك. ندير كنا غادي ندير هذا مزيان نيت باش ما نوسخش طابي دو سبور. فوالا ساليت لا سيونس دو سبور، حجباني يكبر الزغب هنا كنحيدو باش كيبقى عندهم واحد لا فورم مقدشه شويه، واخا مكيعجبنيش نحيدهم بزاف زعما كنخليهم غلاط، دوكو كنحيد غير هاد البلايص الفوق غادي يبانو لكم شويه هنايا. 1 2 3 سوري سمحوا لي انا مكتعجبولكمش تشوفوا كنجي كندير هنايا لتحت هادو، كنحيد هاد البلاصه هادي باش كتبقى مفورم هكا، ومنين كنمشطهم كيبانو مقادين، ملي كيبقاو هاد الصيبات هنا لتحت واخا كتمشطهم واخا كلشي مكيبانوش مقادين. دونك انا هادي هي الطريقه اللي كندير باش كنقاد. 1 2 3 c'est beaucoup plus clean. خصهم دابا غير يتنقاو زعما كيتصلوا، وفي لادوش غادي نغسلوهم يتحيد كاع داك الزريبات اللي تحيدوا. سي بوكو ميو كومسا. لا يعطيكم الصحه. نخليكم هنا تمشيو تشوفوا واحد لا بارتي اللي صورتها ماردي دارني، سيتي لو 10/11 اللي هو لانيفرسير ديال سليمان. دوكو ما درناش شي حاجه لي سبيسيال، مي خرجنا تغدينا على برا وصورت هذيك الخريجه الصغيره. بارطاجيت معكم واحد لو زوين فين ممكن تغداو ولا تتعشاو الا كنتو دو كينيترا ولا دو باساج ا كينيترا. فريمون واحد لو كوان سامبا وحتى الماكله زوينه. دونك نخليكم تمشيو تشوفوا هاد لا بارتي هادي ونرجعوا ابري. كيديروا لي فيديو هما كياكلوا اسمع. احسن بارتي في الماكله الاساسي هو الجانجون بوت اللي توب. هلا جد عليك. العكاره ديالي التوب ديال لوريال على كولور 634
جريتش بيرفكتو. المهم لاكان سميتها كولر ريتش مات، هو ما كينشف ما والو، وهاد لا كولور هادي توب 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 ديال ليفير automne. J'adore. On est venu ici pour fêter, juste un déjeuner à l'occasion de l'anniversaire de Suleiman. Du coup, قلنا نجيو ناكلو هنا، سورتو كو المنطقة زوين صراحة، من أحسن لي ريستورون اللي كاينين هنا في قنيطرة. حنايا في يوكا سوشي، عندهم en même temps la vue زوين على لا ريفيير، و même temps لي منو ديالهم زوينين دو بون كاليتي. علاش اختارينا نجيو هنايا. مي sinon on va aussi fêter داكشي ديال الحليوه وشميعه وداكشي، مي با durant la semaine، حتى الويكاند ديك الساعه عاد نديرو هكا شي حليوه ولا juste pour هو il n'a pas besoin de fêter ça, juste pour s'amuser un petit peu, ça fait pour marquer l'anniversaire. Coucou mon amour, coucou bébé. La vue ici elle est magnifique. Attention. Troche directement. لقينا التفيرات، فمثلتها لا كولور درت هادي، باسكو الاخرى صافي بركة عليها سيمانه وانا بيها. دوكو نحيدو ليكسي ديال الماسكارا اللي مكيتحيدش ولا دوش. شعري نشوف مخربق، ما شفتو ما درتو حتى شي حاجه. دوكو نعاود نفسكو بهاد لو دو تواليت نورمالمون ديال وليدات صغار ديال بيولان. ندير هذا ديال كريستوف روبن، عرفيت وريتو لكم. هاد الماسك تقدروا ديروه تخليه واحد شويه الوقت وتغسلوه، ولا ديروه وتخليوه مكاينش مشكل. هكا كندير نورمالمون شعري عاده، وفرقه ضروري كنبدلها، يا اما هاد الجنب يا اما هاد الجنب. نحاول ما ننساش انني نرطب الريكور ديالي. وهاد اليامات كنستعمل داكشي اللي باقي ليا من الصيف، هذه ويل برونزونط ما فيهاش اس بي اف. صراحه ما كنتش كنستعملها بزاف مع لو بروبليم اللي كان عندي مع الشميشه ديرنييرمون. هاد لا مارك هادي الغا بور، كتباع في مرجان في لي غراند سورفاس. حاجه وحده اللي مكانش كتعجبني فيها هي الريحه، فيها فاضير فيها الريحه ديال قايلين ان فيها الريحه ديال الفاني، ولكن ابارامون ديك الفاني ديال البونبون انا ما كتعجبنيش. دوكو شنو درت؟ زدت عليها هادي ويل اسانسيال ديال جاسمين تو سامبلومون. زدت عليها قطيرات، بدلت كاع لودور. دابا ولات الريحه ديالو فريمون غادا نيت رائحه الياسمين، احسن ديك الريحه اللي كانت فيه باش نسوبورتي باش نبقى نديرو. دونك دابا راه صافا، راه 3 كاع حتى لهنا تقريبا جافونس فيه هكا، حسن ما غير غادي يضيع. عندي حتى الكريم ديالو، فوالا هذا كريم ابري سولي حتى هو لا ميم شوز، دايرين فيه هنايا ارغان و الفاني، وداك الريحه انسوبورتابل، الريحه ديال الفاني سكري اللي كتكون في
في الحلوه ديال 4 دريال. هي هادي صراحه ميمسي زعما كنشوف لا ماركي لي بيان اي تو، ولكن الريحه حتى هو منين غيسالي الاخر غادي ندير لا ميم شوز لهذا باش نقدر نسيبورتيه ونستعملو. ولكن الزوين الحليب ديالو كدغيا كيتابسوربا وفيه واحد لا تكستور مهم زوينه، كتخلي واحد لي في ساتيني. اوف ما يمكنش على ريحه الطونيك. خليه تما يتسنى نبته. عندي ان troisième ما عرفت فين هو، حتى هو جو كونط لوتيليزي، حتى هو واحد الفيل كنت كنديرو في الصيف. غنستعملو حتى هو منين يساليو لي هادو. دونك عندي ستوك اللي غادي دوز ليا هاد البرد هذا من ناحيه ديال ليدغاتاسيون ديال لو كور ديالي. الا لاحظتوا راه وجهي سافا بوكو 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 ميو. با d'allergie با دو كريز d'allergie dernièrement، peut-être حيتاش لو شونجمون ديال هكا مابقاتش الشمس بزاف اللي كتهرق، وما بقيناش كنخرجوا بزاف كنلقاو الشمس بيكونط. سي فري كو كاين دي زار اللي كتكون فيهم الشمس، مي لاحظت انها ما بقاوش عندي دي كريز ديال الشمس. او ميم طون جو مبروتيج من ناحيه لو كور ديالي، راني كنلبس دابا كنلبس الحوايج بالكمام وداكشي. اي بالنسبه للوجه راه كندير سميتو كريم سولير توجور فيما كنبغي نخرج، كندير لا بروتيكسيون سولير. ودابا صافا ما كاينش الرجي، وحتى داك لا سيشخاس اللي كانت ما بقاتش. ودوك لي بلاك بحال مثلا هنايا شويه ديال لي تراس اللي كانوا ديال هذوك لي بلاك سيش بداو كيمشيو. صراحه ما كندير حتى شي حاجه زعما كلاكسيسون ولا هذا. جو ما كنعطيش اتونسيون اكثر من الحجم ديالو. كنقول هذا الشيء راه غادي يمشي، وفعلا خدا واحد شويه د الوقت وبدا داكشي دوك لي تراس كيمشيو راسهم. باقا شي شويه الجبهه ديالي ناشفه، بس كيفاش كندير هكا شفتيو كيبقاو الخطيطات، باسكو هادشي سينيفيك ان الجبهه ديالي ناشفه. مي او موان بديت كنرجع لا روتين سكين كير ديالي اللي عاديه. سادير ما كاينش شي برودوي من داكشي اللي كنت كندير شحال هادي كيحرقني دابا. الوغ كو في لي مومون دو كريز ولا ابري كريز كنت ما كنتش ندير شي حاجه امبوسيبل فريمون. داكشي اي حاجه كنت كنديرها كانت كتحرقني. دونك دابا رجعت منهم هاد الحاجات اللي كندير بالليل. سكين كير هذا ديال الليل، حتى شي فيديو اخر نوريكم سكين كير اللي كندير بالليل. هذا راه سميتو الجليكوليك اسيد، هذا تونر بالجليكوليك اسيد من عند هاد لا مارك بريسكريبت سكين. هذا كاين في كنقول لكم لوك فوداستي، كاين في اي هيرب وكينقص بزاف لي فري دو بور. دونك جوج حاجات مزيانين صراحه. انا نهار خديته غير باش ننقص، مي فاش جربته لقيتو زوين بزاف. ملي كنديرو هكا في الليل الوجه ديالي صباح كيصبح كلوي. كينقص حتى من اللي عندكم لي بو كينقص منهم. المهم لي زيفي ديال هاد الجليكوليك اسيد نخليكم تدخلوا تقراو عليها وتشوفوا فريمون لي زيفي زوينين. غنديرو دابا اليوم سكين كير ديال النهار. اساسيات اللي كندير دابا ديال السكين كير ديالي هما هادو. هذا كريم دي زيو راه فايته وريتلكم ديال اس في ار توبياليز من احسن ما يكون. كانوا تحت من عينيكم اريتي ولا حمر ولا ناشف ولا ما عندكم والو، من الاحسن تستعملوا هذا باش ايفيتيو حتى كاع المشاكل نتوما من بعد، باسكو هاد لا ريجون ديال العينين راه سونسيبل ما كنردوش ليها البال. كنبقاو نديرو نيمبورط كوا تحت من عينينا، الوغ كو خصنا نردو البال. دونك طون ميو اننا واخا ما يكون عندنا والو نديرو شي برودوي اللي هكا يكون ديال لي بو سنسيبل ديال بو اريتي، ما غاديش يدير لينا الا ما زدناش ما غاديش ينقصنا. دونك نديرو بريفونسيون، فهمتي واش بغيت نقول. دونك هذا واحد من الحاجات اللي ما كنبدلهمش هاد الساعه. سي فري كو كيوصلوني بزاف ديال لا كريم ديال تحت من العين سورتو في لا بوكس، مي كنحاول لا ماجوريتي فريمون لا ماجوريتي دو طون كنستعمل هذا. لا باز الثانيه اللي كنديرها دابا اللي عاد ولات عندي باز صراحه، راه فايته هضرت على هذا في انستغرام قلت لكم لقيتو اون بروموسيون مع الاندر ايز، مع الكريم اندر ايز ديال هاد لا ماركه دي نيفيا. لا غام ديال هاد كيوتين
سي بلس ديال فيتامين سي. حتى الكريم ديالهم تحت من العينين حتى هو زوين، غير هو كي قلت لكم كنفضل هذا، مي هذا رجعت كنستعملو حقاش او ديبي جاني ثقيل، وديك لابيريود ديال الصيف كان عندي الوجه ديالي فهمتي ميكس. ملي كندير هذه كنحس ما يمكنلكش تخرج به، كيولي وجهك راكم عارفين. دونك مره كنت كنديرو بالليل، دابا منين وجهي ينشف وليت كنديرو وفريمون زوين بزاف، زوين فين كيرطب من داكشي. دونك طو ميو، لانني انا تيسحب ليا غير غادي يضيع، حيت ملي شريتو ما كاينش كيسحب ليا ثقيل حتى لهاد الدرجه. ها هو نفعني. الا عندكم فريمون بوسيش هذا راه زوين، الثمن ديالو مناسب، وغادي تلقاوه في كاع لي غروند سورفاس. انا لقيته في كارفور كانوا دايروا واحد لا بروموسيون، هو وداك الكريم ب 100 درهم. دونك ستوب شي حتى داك الكريم ديالهم ديال الفيزاج راه داير شي 20 ولا 25 درهم. اي توب. هذاك انا فاش كنت كنقرا كان ديما كنشريه، حيت كاين كيجيني رخيص، راكم عارفين ديك الساعه البيدجي محدود، كنت ديما كنشريه. هو اللي كنديرو كريم دو جور اي دو نوي، كنديرو بارطو كنديرو دائما زعما في وجهي. راه بيض هوايا، التوب ديالو بحال هكا نيفيا زوين راه داير 20 درهم، غران ماكس 25 درهم في لي غران سورفاس. ابخي راه عند الحوانت ديال بونجور الفريخ. غندير هاد الكريم هذا ديال فيلورغا اللي كانوا وصلوني في لا بوكس، دايرين فيه كريم سوبر بيرفكتريس éclat oxygène glow parce que on a toujours besoin du glow. درت كونسيلر ديال ميبلين، صراحه it's my all time favorite هذا الاريزر هذا. حنديرو ان كو دو فاراجو pour le plaisir بيني وبينكم، راكم عارفين مع الماسك كاين فاراجو لا. اي بورطون كندير فاراجو، كندير دو طون طون هذا rouge à lèvres parce que ça remonte le moral. ندير انطري ديال لاينر هذا زوين بزاف، صدق فريمون. راه وريتو لكم في لا بوكس ديال هاد تري انا، هاد لا مارك اللي ما كنتش عارفاها ابارامون سي اون مارك اسبانيوليه، ولا فابريكاسيون كدار في الالمان. كيتراسي فاسيل ماسيل. هاد الكريون ديال ايتود هاوس سي اون مارك كوريان زوينه، لي برودوي ديالها وراه تلقاوها تما، كتلقاو لي برودوي ديالها كاملين تقريبا في اي هيرب. انا خديتهم من اي هيرب. جو ميلونجي هذا سموكي روز ديال ميبلين، الرقم 987 سموكي روز. هذا صراحه زوين، هذا صراحه زوين، هذا غير بوحدو زوين، لكن انا دارنا شي با ترو بينك. دوكو غادي نعطيه ان كو ديال هذا توجور من نفس لا مارك، هذا 30 سميتو كونكريت جانجل. ها هو هذا سي ان غري اللي كيعجبو الكري بوحدو، هذا راه هوار. واللي زوين في هاد الكام هادي ما كتشققش، ما كتبانش زعما خايبه في فوالا. Un tout petit tour dans le jardin, il fait beau aujourd'hui, il joue vraiment زوين اليوم. شحال تكون ديال الحراره اليوم؟ نو اش 20 تكون شي 22 تكون 23. Qu'est-ce qu'il y a? Il y a un problème? Il veut dormir. Ok, غنديرو في لابوسيت نمشيو. خرجنا غير نديرو ان بيتي تور، نطلقو رجيلاتنا شي شويه في الصلجو الزوين. اليوم كاطو، المهم هو لو جيست. شي وحده كيوجد الكاطو دانيفرسال ديالك وهذا.
اوكي بور لو بيرثداي كيك نصيب كيك عادي. وغادي ندير يعني غادي يطيب، غادي نقسموه على جوج. وي مام غادي نقسموه على جوج. اوكي وغادي نحاول ندير بعداك الطبقه الاولانيه كاع الثانيه مره اللي غتكون في الطاوله لتحت، تكون واحد الطبقه اللي مقرمشه فوايي. فكرت ندير اللوز تو سامبلومون، غنديرو كراميليزي مع بور سالي، كراميليزي هكا في مقيله، و غادي نقادو هكا طبقه هي التحتانيه كاع. انا الكيك غادي نديرو بعداك الشوكولا، دونك انا راه كنفكر اوتوها معاكم حقاش ما عنديش الصراحه شي ما بغيتش نقلب على شي وحده واجده فيها الخدمه بزاف، ولا بغيت ندير بلي مايان دو بوا ديالي، بقات حاجه هكا غير فاسيل و ميم طون تجي زوينه. غادي ناخذ هذاك الكريم فريش، غادي نضربو، غادي نحاول نخرج منه واحد لا كريم اللي تكون لا كولور ديالها هكا قهوي مفتوح. والفوق غندير واحد الكاناش هكا. ابارمون الكاناش خديت واحد هو ثمانيت، صراحه ما عمرني ما جربته. هذا سميتو هاد لا مارك سميتها رايني، جو سي با اسكو سي برونونس كوم سا، مي كاتبين عليه كلاصاج بلون. هذه هي اليديا اللي غادا بها دابا. واش هادشي غنمشيو بيه كيما قلت هو هذاك ولا غنبدل جو سي با. المهم هانتوما معايا، نحاول ندير لكم في لو با معايا باسكو باش نحطكم فريمون بحال شي واحد كيفكر اوت فوا، ونمشيو هكا اونصامبل بيتي بيتي تنقادو حليوه زينه بور فيتي لانيفرسير ديال مستر. بالنسبه للكيك راه لا غوسيت ديالو تقريبا نفسها اللي كنت درتها في فيديو سبيسيال كيك ديال راس العام، واش انا مبقيتش عاقله بقى راس العام. غادي نخليكم كنضل اللين ديال لا فيديو ديريكتومون في لا بار دانفو باش تجيكم سهله تمشيو لها. استوس اللي بغيت نعطيها تنظن اني قلتها في هذيك لا فيديو باسكو شحال هادي درتها مبقيتش عاقله شنو قلت فيها وشنو ما قلتش، مي بون سا نوبيش با نعطيكم هاد لاستوس هذه ما كنتوش عارفينها. منين ديروا كيك ديال شوكولا من الاحسن الطاوه ديالكم منين تدهنوها بالزيت ولا بالزبده رشوها بالكاكاو، كاكاو بودغ اللي امير ماشي حلو من الاحسن. منها كيزيد اكسونتوي داك لو غو ديال الشكلاط في الكيكه، ومنها ما كيجيش لان الطحين كيدير داك بحال كيدير التقصحيه في الكيكه من دوك الجناب ديالها اللي كيكونوا لاصقين في الطاوله. تعرفوني علاش كنهضر. باغ كونطخ الكاكاو ما كيديرش هاد القضيه، بالعكس كيجي يعطي واحد لوكو كي قلت لكم ديال الشوكولا كثر في هذاك الكيك. دونك هاد لاصوص انا اللي كندير فيما كنبغي ندير كيك اللي كيكون شوكولا كامل. الوغ بالنسبه للطبقه الكرانشي غناخذ واحد القدر ديال اللوز، تقريبا هنا عندي واحد 200 غرام، نديرو في مقيله معاه تقريبا غندير واحد المعلقه زبده ولا معلقه ونص، وغادي نزيد معاه السكر باش نقاد به واحد اللوز لي كراميليزي وميم طون يكون داك الكراميل بور سالي. فوايي هو هنايا في المقله درت السكر، درت الماء وزدت الزبده. دابا غادي نتسنى هادشي كامل يذوب. منين داب لينا داك لو ميلونج زدت اللوز كيف ما شفتوا راه رمشتو صافي هي نشفات وحتى اللون ديالها كيتبدل. هنايا الا بغيتو تنسموها ممكن نزيدو فيها انا نزيد عليها قطيرات من النسمه ديال اللوز صافي وحركتها ما حتى سخونه. دابا غادي نزيد 2 معالق كبارين ديال نوتيلا ولا اي شوكولا تارتيني غير هو يكون فريمون دو بون كاليتي، وغادي نخلط هذا الخليط هذا كامل باش تولي عندي هذه هي الطبقه اللي غادي نخدمها في الاول اولا في لا باز ديال هذا الكيك. الكيكه ديالي هي وجدات، هي طابت، غنتسناها حتى تبرد مزيان مزيان مزيان. غادي نحيدها من المول باش نقسمها في النص لجوج. الوغ هنا شديت شوكولا تارتيني، نيت كان باقي عندي واحد شويه وزدت فيه
شويه ديال تقريبا كنبقاو عندي واحد 3 المعالق كبارين ديال شوكولا تارتيني، وزدت فيه نص كاس فريمون كاس نص ديالو ديال الحليب باش يتسلق ليا داك الشوكولا. دابا راه باقي الحليب سخون، جو ملي غادي يبرد غادي يتجمع شي شويه. وهاد صوص شوكولا هي اللي غادي نسقي بها الكيك ديالي منين غادي نحلو، باش نقسمو هكا على جوج. غادي نقلب الجوج جهات من الداخل وغادي نسقي بهم بهاد الصوص هادي هكا من الفوق باش يشرب الكيك الصوص ويجي شنقول لكم ما يبقاش ناشف، يجي فريمون معلك. منين غادي تبرد هذيك الصوص في وسط من الكيك غادي يولي معلك. منين غيبرد الكيك كامل ولا الحلوه كامل منين غتبرد غيولي الكيك معلك. او ميم طون غادي ندير هاد الكلاصاج هذا يذوب، لانه كيخاصو يذوب يا اما كيذوب في الميكروويف اولا كيذوب في البان ماري. هادشي اللي كتبان هنا. راه قلت لكم انا سي لا بروميير فوا ندير شي كلاصاج هكا واجد، دونك اتيستي جيسبر ما يخسرش ليا هاد الحلوه هادي كامله. دونك انا ما عنديش ميكروويف، دونك غادي نديرو في البان ماري. هو الكيك قسمته في النص، وصلنا هنا حتى هنايا كلشي مزيان. سوف كو بدلت الراي ديالي ولا غير نبدل الراي ديالي دابا، لان هاد الطبقه هادي غنستقل بكلشي. دابا هاد الطبقه هادي ديال اللوز كراميليزي اللي زدت عليها شوكولا نورمالمون كنت بغيت نديرها من التحت، باسكو كاينين شي حليوات كيتباعوا كتشريوهم كتلقاو فريمون هذيك الطبقه الكرانشي هي التحتانيه. انا صراحه ما عنديش داك لي مول سبيسيال هادشي هذا الحلوه باش نقدر نحيد مثلا شي حاجه من التحت ونخليها مجلوده. الا درتها في هذا المول هذا منين غادي نجي نقطع الحلوه سيغ سيغتين غتبقى ديك الطبقه كولي لتحت، وديكشي غيتخسر وغيتفرتس وما غاديش يجي منظر زوين. دونك كيلاش شنو فكرت انني نخلي هاد الطبقه التحتانيه ديال الكيك هذه هي اللي غادي نخليها لتحت فوالا. وغادي غادي ندير طبقه ديال الشوكولا ديال الصوص، داك صوص الشوكولا اللي وريتكم دابا زدت الحليب في شوكولا تارتيني غندهن به هاد الوجه هذا. من بعد غادي نجيب هاد اللوز كراميليزي وغادي نحطو كطبقه غنقولوا هي الثانيه، لان دابا هذه الطبقه الاولى هي الطبقه الثالثه اللي هي الكريمه اللي طلعناها، ديك الكريم فريش اللي طلعتها غادي نجي حتى هي نسرحها فوق منها وصافي. ومن بعد غادي نجي نكمل النص الاخر ديال الكيك وغادي نغطيه وبعد نجي من الفوق نكب عليه الكلاصاج. دونك هادشي اللي بان لي انا هذه الطريقه اللي غادي تجيني مزيانه وسهله وما يتخسرش ليا المنظر وما يتخسرش ليا الديكور ولوكو غيبقى هو. دونك نوت تو ماي سيلف شري مول ديال الكيك. صراحه كينفعوا هادوك، واحد هكا يكون في الدار ما فيها باس، واخا ما نكونوش كنقادو الحلوه بزاف في الدار ما فيها باس يكون واحد بحال هكا. انا فريمون شتي با ترو معان نمشي هكا نخرج نبقى نشري المعان ونتشهى نشري المعان نشري هذه مزوقه هذه هذا با دو تو. دونك بور كون سوا داكور غادي تستفاد المعان بحال السوبيره بحال هذه بحال الزلح هذيك فريمون كتبان لي شي حاجه محتاجها كنمشي نشريها وصافي. انا في هذا لو جون هذا. دونك داكشي علاش فريمون ما عنديش مثلا داكشي ديال الحلوه كامل ولا هذا ما كاين لاش كنقول شحال كاع كنصايب انا ديال الحلوه شحال كنصايب ديال الكيك. مي صراحه هذاك اللي قلت لكم كيتفتح هكا من جناب ساهل كيسهل بزاف المرات. واخا غير كيك عادي مزيان هكا يتفتح من الجناب باش ما كيتخسرش وهذا. دونك فوالا هادشي اللي غادي ندير. بروميير ايطاب دابا اللي غادي نديرو هي اننا غادي نديرو الصوص شوكولا فوق من هاد البارت. دوك هنا درت كاع داك صوص الشوكولا اللي عندي فوق من هاد البارتي هادي. الو لا دوزيام بارتي غادي نجيبو هاد الكرانشي بارت وغادي نيطاليها هكا فوق من الكيك. فرانشمون دقتها دابا عرفتي بنينه كنظن ممكن تصايب بحال فورم بولز و دار في الثلاجه حتى تبرد وتاكلها غير هكاك بحال دي بولز. ديرها من بعد تفندها في الكوكو ولا شي حاجه. المهم جات بنينه و جو بونس هاد اللوز هذا كراميليزي هو اللي غادي يدير توت لا ديفيرونس في هاد الكيك هذا. الوغ لا هي ان بروبليم قلت لكم انا كنبارطاجي معكم دابا هادشي سبونتاني.
لو بروبليم في لا كريم فريش مبغاش تطلع وبحال تزلات، فهمتيو؟ كتعرفوا ديك اللعبه اللي كتخرج الزبده من الحليب بحال هكاك دارت ليا. جو سي با بوركوا صراحه حلوه بلا كريم. ندير لانيفرسير شويه كتجي ناقصه. دابا هادي شندير بها اللوحه ناكلها. ليش بحال شي كلاص. بغيت نيفيتي كريم شونتي باسكو ما كتعجبنيش، كتجيني هذا مي جو سي با كوا فير. نمشي نخرج بعدا نشوف شنو غادي ندير. ايوا يا المشاهدين مشينا على ساعتنا وعدنا جبنا هذا كريم شونتي. مشيت لي عليها حتى واحد السيد كيبيع هنايا داكشي ديال الحلوى في الحانوت ما لقيتهاش، سولت جوج حوانت ما لقيتهاش. ما سينو داك تكون صحاب ليا غنضرب داك الطريق راني مشيت للكارفور نيشان باسكو هذه كيبيعها غاليه. هذه قالك ب 13 درهم. انا كنت نشونتي رخص من هكا في لي كونط سورفاس خصوصا بو هاد لا كونتيتي باسكو هاد لا كونتيتي كدار غير في 4 ايترو. كنعرف انا ديك شونتي الاخرى رخص من هذه وكديرها في نص ايترو، يعني كتخرج لك كونتيتي كثر. المهم حاجتنا فيها صافي مريضنا ما ندوباز ميم با 2 مينوت طلعت نتوما. هنا منين حطيت هذيك الطبقه وحطيت من الفوق داك النص الثاني ديال الكيك. دابا غادي نجي نحاول نقاد هكا الجناب و دو توت لي فاصون مع الكلاصاج اللي غادي يتكب من الفوق ما غاديش يبقى يبان حتى شي حاجه زعما ما زويناش. هي الحليوه وجدات خرجتها من الثلاجه دابا غادي نحطها باش نقطعوها. داك الكلاصاج بصراحه ما كيفيش ساشي واحد، كان خاصني ناخذ اكثر من ساشي لان ما كيفيش كيغطي غير الفوق. والجناب درت لا بودره ديال اللوز هي اللي درتها هكا في الجناب غير باش وهكا غير باش فهمتي وما يبقاش داك واخا انا ماشي زعما كلا بيرفيكسيون سي جوست راكم عارفين في الجهاز كيكه. المهم حاولت غير نزوق به الجناب شي شويه. وهذا كورن فليكس هذيك ديال ليون جو سميتو غير لحتو هكا من الفوق باش يعطي منظر وصافي. ليسانسيال نشوفوها من الداخل كي خرجات والمذاق. هي الحليبه كيفاش جات من الداخل صراحه جات بنينه عجبتنا كاملين، غير كو كانت كي كريم اخرى تجي حسن. كويزين بريسك برافو ازار بريسك رونجي باقي تماك الماعن كيتسقطوا من بعد خليهم تماك قاعدي انا الماعن صراحه انا جو سوي كلاكي ايبويزي تو سكو فو فولي. صافي انا واجده باش الناس بيجامتي كلشي هو هذاك خصنا غير نمشيو نديرو دودو ياك ازار. نتمنى ان هاد لا فيديوهات تكون عجبتكم. دوزو وقيته زوينه معايا، نتلاقاو فيديو جديده. باي باي.